هل لو مطعم مصري فتح بره مصر هيبقى بنفس الطعم والكواليتي اللي جوه مصر؟ هارت اتاك فتح في مصر تقريبا 60 فرع، ودلوقتي فتح فرع في دبي. فتعال نقارن بقى فرع في مصر وفرع دبي هيبقى عامل ازاي. يلا بينا نبتدي بقى بمصر وفي القاهره بالتحديد فرع شيراتون. يلا بينا. المنيو في هارت اتاك كبير، فطلبت معظم الحاجات اللي هيبقى فيها تشابه بين مصر ودبي. شكرا. طلبت معظم الحاجات تقريبا اللي عندهم، فتعال نشوف هياخد وقت قد ايه. يلا بينا. في مصر الاوردر خد 25 30 دقيقه. الاوردر تقريبا خد ربع ساعه نقول ماكسيمم. نبتدي باول حاجه بقى الفرايد تشيكن، الاساس عندهم بقى البيس كبير قوي عندهم. يلا بينا بسم الله. البريدنج نفسه متبل فطعمه حلو قوي مع القرمشه الكتير. زمان بقى كان عندهم بقى جار جبنه ونافوره، دلوقتي عملوا بقى الجديد منه اللي هو ايه بقى، حنفيه. اوبا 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 اوبا، ايه الكلام ده؟ غرق جبنه غرق جبنه. كواليتي الجبنه خطيره. لا الصراحه هارت اتاك بالنسبه لي لو انا هنا هيبقى رقم واحد فرايد تشيكن. اول حاجه الفراخ في مصر ودبي الاثنين نفس الكلام، طعم وكواليتي وكل حاجه. عندهم بقى حاجات جديده، نزلوا تشيكن وينجز بثلاث صوصات جداد، صوص البافلو وصوص سويت شيلي، واخر واحد بقى صوص الباربيكيو. نبتدي باول حاجه بقى بصوص البافلو. بسم الله. سبايسي سبايسي. تشيكن وينجز نظيفه، طعمها حلو قوي يعني الصراحه، اجمد من اماكن متخصصه في تشيكن وينجز. بس دي ايتم جديد بس جامد. اللي ملوش في السبايسي بلاش عشان ما يتعبش. نخش على بعضه. ده صوص السويت شيلي، دي اهدى بكتير. سويت شيلي تمام ولطيف، هتاكلها وانت مبسوط. بس لسه البافلو طاغي اكتر، فانا حاسس انا لسه حراق، بس حراق من البافلو مش من دي طعمها حلو قوي. سويت شيلي حلو وتشيكن وينجز نظيفه، فتمام ما عنديش مشكله معاها. نخش بقى على اخر واحده الباربيكيو. نضيف صوص الباربيكيو تمام. لا تشيكن وينجز بالنسبه لي يعني ايتم جديد كان فين من زمان، طعمه حلو قوي. دي بصوص البافلو روج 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 روج. اوبا اوبا اوبا، دي متغرقه هالوبينو صوصز بنت لذينه. سبايسي سبايسي، لا نفس الكلام بقى. ده صوص البارميجان روج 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 زي ما انتم شايفين كده، متغرقه صوصات. كواليتي البارميجان عالمي. ده اخر صوص بقى بيبر سبايسي كده، عاجبني قوي. التشيكن وينجز كبيره، لا تشيكن وينجز خطيره. بالنسبه بقى للتشيكن وينجز كطعم وكواليتي وحجم البيس نفس الكلام، بس الفرق بين هنا وهنا اختلاف الصوصات. جبت اكتر 3 سندوتشات بتتباع عندهم. جبت 2 بيف برجر، واحد فرايد تشيكن، واحد بالمشروم وساوزند ايلاند ومتغرق جبنه وخس وطماطم، واحد عليه بيكن وانين رينجز وبتاع، واخر واحد بقى ده بقى الهانجوفر، عباره عن قطعتين فرايد تشيكن معاهم موزاريلا ستيكس وشيدر وخس وطماطم فريش. خش على اول واحد بقى البيف برجر. طعم البرجر لطيف، متغرق الصراحه مشروم وجبنه وخس وطماطم والعيش حلو. خش بقى على تاني واحد طعمه لطيف بس المشروم اجمد بكتير، يعني البريف هارت ده اجمد منه بكتير. نختم بقى بالفرايد تشيكن. هم الفرايد تشيكن لعبتهم في ساندوتش جامد الصراحه، مفيش اي كلام. خش بقى على ساندوتش برجر سماش. ساندوتش سماش برجر هيعجبك، يلا بينا. ده ابن الذين ده متغرق جبنه كتير الصراحه. الساندوتش ده عملاق الصراحه، انا هاخده على مرحلتين، يعني هو كده ساندوتش كده ساندوتش، متغرق موتزاريلا ستيكس وجبنه قطعه فراخ كبيره. الفرايد تشيكن عندهم عالميه، فالساندوتش ده ولا كلمه. بالنسبه بقى للسندوتشات في دبي بيعملوا البرجر سماش، اما في مصر ما بيعملوش سماش. بالنسبه بقى للتشيكن هنا ساندوتش الدبل في دبي بيحطوا في النص عيش، اما في مصر بيبقى القطعتين فوق بعض. نختم بقى بالريزو، رز بني على قطع فراخ، صوص الباربيكيو في الاخر. الرز مستوي حلو قوي مش معجن، صوص الباربيكيو جامد. خش بقى على الريزو، بس غالبا معمول برز بسمتي. ريزو برز بسمتي صايع. بالنسبه بقى للريزو في مصر الرز عادي، اما في دبي رز بسمتي اصفر. وعجبني قوي بقى في فرع دبي ان هم عاملين اوفرز، لو انت اشتريت اي اوردر ب 120 درهم تاخد حنفيه الجبنه دي فري، وكمان لو انت اشتريت كيسين التشيكن وينجز تاخد الثالث برضه فور فري. من الاخر بقى هارت اتاك من 60 فرع في مصر لحد ما وصل الامارات وبالتحديد الجي بي ار، وكمان فرع جديد في الاردن. لا ده كده هارت اتاك هيغزو العالم. فسيف وشير الفيديو ومنشن لصاحبك.